بإمكانك تحويل زجاجة بلاستيكية فارغة إلى مغذي طيور بسيط وفعال. نقوم بقص الزجاجة، ونصنع فتحات صغيرة على الجانبين لوضع الطعام، ونعلقها بشكل مثبت في مكان آمن بعيدا عن متناول القطط والحيوانات الأخرى. يمكنك تزيينها لتبدو أكثر جاذبية، وذلك باستخدام ألوان آمنة للطيور. بهذه الطريقة البسيطة نوفر مصدرا للطعام للطيور، مما يساهم في حمايتها ويسرنا بمشاهدتها تتغذى. تعتبر هذه فكرة ممتازة لإعادة تدوير البلاستيك وتعليم الأطفال أهمية حماية البيئة. كل ما تحتاجه هو زجاجة بلاستيكية فارغة وبعض الأدوات البسيطة.